بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش، مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور، مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا، بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف المرام، نور الهدى كهف المرام. مصباح الظلم جميل الشيب، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى. مقامه وقاب قوسين، مقامه وقاب قوسين. مطلوبه والمطلوب مقصوده، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين، سيد المرسلين خاتم النبيين. شفيع المذنبين أنيس الغريبين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين. رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، راحة للعاشقين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين. شمس العارفين، شمس العارفين، سراج السالكين، سراج السالكين. مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء.
محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما آمنت بالله صدق الله العظيم.